كلشي عندكم هو هذاك. مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد عندي في لاشين. الموضوع ديالنا اليوم ان شاء الله غادي يكون على كيفاش نختار الحويجات اللي ما يبينوش ليا الكرش. غادي نعطيكم 10 ديال الطرق باش تختاروا الحويجات الصحاح اللي ما يبينوش لكم داك المشكل ديال الكرش بارز على برا، حيت كما كنعرفوا الحويجات اولا كيفاش تبيني الذات ديالك اولا الكور ديالك بشكل زوين كيبقى غير دي تروك اللي خاصك تقاديهم في دوك القطع اللي كتلبسي باش الشكل ديال الجسم ديالك يبان كيف ما انت بغيتيه يبان. دونك الا كان كيهمكم هذا الموضوع بقاو معايا حتى الاخر، والا كتشوفوا بلي لاشين كتعطيكم محتوى اللي كتستافدوا منه وكيفيدكم ما تنساوش تدعموني باللايك ديالكم، شاركوا في لاشين وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي حاجه حكايه جديده. كما ديما كما كنقول لكم ديما في اخر الفيديو، بغيتو تكونوا قراب مني غادي نخلي لكم الانستغرام ديالي باش تقدروا تواصلوا معايا وتسولوني على اي حاجه بغيتو. دونك نبداو الفيديو ديالنا. واول نصيحه غادي نهضر عليها البنات هما السراول. بالنسبه للبنات اللي عندهم المشكل ديال الكرش اولا الكرش باينه، اول حاجه الكرش ما عندهاش علاقه مع الوزن. تقدري تلقاي بنت ضعيفه بزاف وعندها هذا المشكل كتلقى عندها الكرش، يعني ما عندهاش علاقه مع بنت غليظه اولا رقيقه، الكرش ما كتعرفش هذا الشيء. بالنسبه لاول نصيحه اللي نعطيكم هي السراول ديالكم يكونوا تاي اوت. عمركم ما تاخذوا سراول اللي كيكونوا طاي باز، يعني حدهم حد هنا بحال مثلا هاد السروال اللي لابسه انا. انتما كتشوفوا الجامع ديال الكرش كامله ما كتبانش على برا. الا كان طاي باز كيبقى حدو حد هنا والكرش كتخرج من هاد البلاصه، كتخرج للكرش وكتبان اكثر واكثر. يعني ننصحكم بزاف انكم تاخذوا سريولات اللي كيكونوا طاي اوت. شحال ما كان طاي اوت شحال ما احسن، حيت كيجمع ديك الكرش كامله شويه كترجع، ماشي بحال السراول اللي كيكونوا طاي باز كيبينوها اكثر واكثر. وبالنسبه لثاني نصيحه غادي نهضر عليها هما البلوزات اولا اي حاجه اي قطعه غادي تلبسيها من الفوق حاولي تاخديها تكون شويه طويله بحال هاد التريكو اللي لابسه انا، كيكون شويه هكا هابط. الا كنتي ما كتفضليش الحوايج اللي كيكونوا طوالين كاع، على الاقل يكون حدو حد هنا، يعني هنا اولا هنا. المهم هاد لابارتي ديال الكرش تكون مدرقه ما تبانش بزاف، حيت شحال ما طلع التريكو شحال ما الكرش كتبان اكثر واكثر. واخا تكوني لابسه سروال اللي طاي اوت، كما قلنا سروال طاي اوت غير كيجمعها ما كيدرقهاش كاع في مره. الا كنتي لابسه شي حاجه اللي قصيره كتبان اكثر، يا اما بحال هاد التريكو اولا بحال هاد الشكل هذا. بحال هاد التريكو هذا كيكون هابط من القدام يعني شويه، ومن اللور هابط كاع. وشحال ما كان لاختيكل هكا مغطي هاد المنطقه شحال ما يكون حسن، كيبان الشكل ديال الذات ديالك زوين، وما كيبقاش داك الاحتمال الكبير ان الكرش ديالك تبقى باينه. بحال كما كتشوفوا انا ديجا عندي شويه ديال الكريشه مي ما كتبانش واش كاينه. وبالنسبه لثالث نصيحه اللي نقدروا نستعملوها باش نحاولوا ندرقوا الكريشه ديالنا هما لافيست. البنات اللي عندهم الكرش وما كيلبسوش لافيست راكم ضيعات، حيت فريمون هاد القطعه كتدرق بزاف ديال لي ديتاي في هاد المنطقه هذه ديال الخصر ديال الكرش ديال الحوض، ما كيبانوش شنو كاين لداخل. هانتوما غادي تشوفوا دابا ملي غادي نلبس لافيست وغتلاحظوا الفرق ديال قبل ومن بعد، حيت لافيست كتدرق كلشي، خصوصا الا كانت لافيست طويله. واخا كاع نهز التريكو، هانتوما ملي غادي نهز التريكو الفوق وكتديري لافيست كتعطيك واحد الانطباع كتجر الذات ديالك بالطول، ما كتبقاش يعني كل حاجه معزوله بلاصتها. كما قلت لكم غير لافيست تكون هكا طويله وواسعه عليكم شويه، ما تكونش مضيقه وما تكونش قصيره، حيت ما غيكون عندها حتى شي فائده. كما كتشوفوا ما كيبانش واش عندي كرش اولا ما عنديش. كما قلت لكم انا ديجا عندي شويه ديال الكريشه، مي فاش كديري لافيست كتجمع كلشي لداخل وكتعطي واحد الانطباع بلي الذات ديالكم منحوته. كما كتشوفوا ما كيبانش واش عندي الكرش اولا ما عندي. ودابا غادي ندوزو النصيحه رقم 4 هما الصايات. البنات اللي كيلبسوا الصايات حاولوا انكم تاخذوا صايه اللي كتكون مزيره من جهه الخصر وكتطلع يعني طالعه فوق من الكرش ديالك، وكتكون مزيره هنا وغادا وكتوسع، ما تكونش مضيقه. بحال مثلا هاد الشكيلات هادو الصايه شحال ما كانت مضيقه بحال هكا شحال ما كتعطيك واحد التركيز على الكرش ديالك، كتبقى تبان الكرش بوضوح، عكس هاد الصايات اللي كيكونوا بحال هكا
كيكونوا مجموعين من جهه الخصر وغاديين وكيوسعوا، يعني كتكون بحال هكا ما كتعطيش داك البروز لديك الكرش ديالك، وكتدرقهم احسن من هادو اللي كيكونوا مضيقين. انا غادي نلبسهم وغتشوفوا الفرق ما بيناتهم. اي فوالا البنات، دابا ملي لبست هذه اللي الخصر ديالها مجموع وغدا كتوسع، ما كيبانش واش عندي كرش او لا. غدا واسعه ومغطيه كلشي اللي كاين لتحت. حتى انا عندي كريشه نيت، ولكن مغطياها ليا الصايه، كلشي كيبقى لداخل حيت واسعه من الجناب، عكس هادوك اللي كيكونوا مضيقين. ودابا غادي نجرب هذه اللي مضيقه وغتشوفوا الفرق. ودابا من بعد ما لبست الصايه الاخرى اللي مزيره كما كتشوفوا، ها الكريشه باينه، ماشي فحال الصايه اللي كتكون مجموعه من الفوق وغدا كتوسع. هذه لا، هذه كدير لك واحد التركيز على المنطقه ديال الكرش ديالك، يعني وهكا راه ما خشيش فيها التريكو. اما لا خشيتي فيها شي تريكو اولا شوميز اولا شي حاجه يعني غتبان اكثر واكثر. دونك ما ننصحكوش بهاد الصايات اللي كيكونوا هكا مضيقين. من اي حاجه مضيقه من جهه الكرش ديالك تجنبيها، حيت غتزيد تبرزها اكثر. وصلنا دابا النصيحه رقم 5 اللي هما السميطات اولا لي سانتور. شحال ما كانت السمطه عريضه شحال ما يكون حسن. بحال هاد جوج شكيلات هاد النوع هذا تفاداو واعتمدوا بحال هاد النوع، اولا غلظ من هاد النوع، يعني عرض ماشي في الغلظ، تكون عريضه. حيت هاد السميطات هادو كياكلوا شويه من الكرش وما كيعطيوش داك الانطباع ديال ان كرشك كاينه، يعني موجوده ديك الكرش. هادو لا، هادو شحال ما كانت السمطه رقيقه شحال ما كتخرج هاد المنطقه اللي هنا والمنطقه اللي فوق من السمطه. دونك هادو تفاداوهم ما امكن، ما تعتمدوهمش نهائيا في الحويجات ديالكم، سواء لا كنتو كديروا سميطات هكا في الخصر ديالكم اولا في السروال العادي. اعتمدوا هاد النوع وبعدوا على هاد النوع. ودابا غادي نهضروا على النصيحه رقم 6، هما الحوايج اللي كيكون الثوب ديالهم من الليكرا. البنات اللي ما كيعرفوش الثوب ديال الليكرا، هو هاد الثوب هذا اللي كيكون كيتجبد وكيلصق. يعني ملي كتلبسيه هاد الثوب بالخصوص شحال ما كان مزير شحال ما كيدير الفضايح في الذات، حيت هاد الثوب رقيق وماشي رقيق بزاف، ولكن رقيق لديك الدرجه ديال انه يتخشالك في دوك الطبقات اللي كيكونوا عندك ديال الكرش. الا كانت عندك الكرش بزاف كيبينها اكثر. هاد الثوب هو العدو اللدود ديال الكرش، فين ما كان شي ديفو في الذات كيبينوا، حيت هاد كيما قلت لكم كيلصق وكيتجبد، يعني كيلصق لك على الذات ديالك. الحويجات اللي عندكم بهاد الثوب هادو اولا بهاد الثوب هذا بعدوا عليهم، حيت كيبرزوا اي ديفو عندك في الذات. يعني فريمون باش تلبسي ثوب بحال هذا خاص تكون الذات ديالك منحوته، ما فيها لا كرش، ما فيها لا ترهلات، لا شي ديفويات، لا حتى شي حاجه، حيت كيبرز كلشي. والنصيحه رقم 7 اللي كنصح بها البنات اللي عندهم الكرش، يعني باينه عندهم الكرش، يعني كاينه ديك الكرش، حاولوا تجنبوا السراول اللي كتكون فيهم السنسله هنا القدام. حاولوا تاخذوا سراولات اللي كيكون يعني ديك السنسله ديالهم هكا في الجنب، حيت هاد السنسله ملي كتكون الكرش بزاف والسروال كيتزير، هاد الغشاء ديال السنسله كيتحل وكيعطي واحد المنظر كارثي للكرش ديالك. كيبان بلي داك السروال يعني مزير لدرجه ان داك الغطاء ديال السنسله تحل. دونك من الاحسن انكم تجنبوا السريولات اللي كيكون عندهم السنسله القدام ويكون في الجنب، حيت في الجنب ما كاين لا شحمه لا كرش لا حتى شي حاجه، غادي يبقى ديك السنسله هكاك عادي، عكس لا كان في القدام. حيت شحال ما كان داك الضغط ديال التزيار على السروال، شحال ما هاد الغطاء ديال السنسله كيتحل وكيبان واحد المنظر ديال ان السروال ديالك عليه واحد الضغط والكرش ديالك كاينه. دونك هاد القضيه يتجنبوها البنات اللي عندهم الكرش باينه بزاف. الا كنتي هكا بحالي ما عندكش كرش بزاف، تقدري تعتمدي هكا سريولات اللي السنسله ديالهم القدام ما كاينش مشكل. ودابا غادي نهضروا على النصيحه رقم 8، هما القطع اللي كيكونوا واسعين من جهه الكرش، بحال مثلا هاد البلوزه هادي هنا كدير جوج ديال الادوار. الدور الاول هو انها كدير واحد
التقسيم اللي كيبرز الخصر ديالك، والدور الثاني هو هذا التويب هذا اللي كيكون مزيود من التحت، هذا كيدرق لك الكرش كامله، على عكس الا كان تريكو مزير وهابط نيشان يعني هابط سامبل. انا غادي نلبسو ونوريكم كيفاش كيجي. كما كتشوفوا البنات من بعد ما دزت هذا الارتيكل هذا كتشوفوا باللي جميع الخبايا اللي كاينين لداخل ما كيبانوش، داير واحد الخطيط هنايا، وفي نفس الوقت هذا الثوب شويه واسع على الكرش ديالي، مستحيل انه يبان لكم واش عندي الكرش او لا ما عنديش. هاد لي زارتيكل ممتازين للبنات اللي عندهم الكرش باينه بزاف، يعني كاين داك المشكل ديال الكرش او دوك الطبقات ديال الكرش، هاد لي زارتيكل كيغطيو كلشي. وبالنسبه للنصيحه اللي ما قبل الاخرى هما هاد لي زارتيكل هادو اللي كيكونوا فيهم نقوش اولا هكا مشجرين، كيعطيو واحد الانطباع ديال بنادم ما غيقدش يركز واش عندك كرش، واش عندك صدر، واش عندك كتاف، واش ما كيبانش واش عندك كرش اولا ما عندكش اصلا. على حسب ديجا حطيت في الفيديوهات اللي قبل بالنسبه للبنات اللي غلاض والبنات اللي رقاق، على حسب انتي واش الدات ديالك كيجيو معاها نقوش اللي كبار او نقوش اللي صغارين، غتختاري هادوك النقوش اللي كيناسبوا الدات ديالك، وتحاولي تاخدي دي زارتيكل اللي بحال هكاك، حيت كيساعدوا ان ديك هاد الكريشه هادي ما تبانش، حيت كيشتو ديك النظره ديال العين. ودابا وصلنا للنصيحه الاخرى اللي هي رقم 10، هما ليغان اللي كيداروا على الكرش. هادوك ممتازين البنات الا بغيتي تاخدي شي حاجه اولا تلبسي شي حاجه اللي مزيره عليك، الا مثلا بغيتي تشهيتي شي كسيوه، شي بلوزه مزيره عليك، خدي شي كان اللي كتجمع الكرش، حيت هما مع المده كينقصوا من الكرش يعني كيضعفوها، وفي نفس الوقت كتجمع الكرش ما كتبقاش تبان. انا عندي ديجا وحده ماشي بحال ماشي ديال الخروج، انا هذه غير كنتريني بها، كيكونوا شويه مزيرين، شحال ما كانت لاكين ما كتجبدش بزاف شحال ما احسن، حيت الا كانت كتجبد كتولي تاخذ لك مع المده كتاخذ لك الشكل ديال الذات ديالك وما كيبقى عندها حتى شي دور. دونك خاص لاكين تكون ما كتجبدش، يعني تكون شويه قاصحه باش تجمع الكرش. وبالنسبه لحيله اخرى كنديرها انا، هو السلوفان اولا داك البلاستيك الغذائي، تلويه على الكرش ديالك يعني منو اللحم ديالك، تلويه وتحاولي ديري هكا حركات في الدار، اولا تكوني كتشقاي اولا تخرجي مثلا تخرجي به كاع ما كيبرزكش نهائيا وكيلصق. ملي كتحيديه كتلقاي هذه المنطقه ديال الكرش ديالك عرقات، يعني فريمون كاينين الدهون كيتحرقوا. وحتى لهنا البنات غادي يكون الفيديو ديالي تسالى. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا واستمتعتوا نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. الا كيعجبكم بحال هاد الفيديوهات اللي فيهم هكا نصائح خليوها ليا في لي كومونتير، والا بغيتوا الجزء الثاني ديال هذا الفيديو حتى هي خليوها ليا في لي كومونتير باش نديروا لكم حتى هكا كنعرف ان المحتوى كيعجبكم وكنزيد يعني نكثر لكم منه. دونك هذا هو الفيديو ديالي، ما سخيتش بكم ونتمنى ان الفيديو يكون يعني عطاكم شي حاجه واستفدتوا من شي حاجه. خليو لي في لي كومونتير شنو اكثر حاجه كنتو كديروا وكتبين لكم الكرش ديالكم. دونك نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، وقبل ما نمشي كما ديما ما تنساوش تخليو لي لي لايك ديالكم، ما غتخسروا حتى شي حاجه. شاركوا في لاشين وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي حاجه حديث جديده. راكم عارفين الانستغرام ديالي هنايا باش نقدر نتعرف عليكم اكثر. دونك نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد ومع موضوع جديد.